فهنا ما بنوصل 300 وازدادوا 9 أهل الكهف نعي إن دي الشعب، يبقى ده النوالع شهر النشأة المئوي. الشباب السؤال الرعيان أين وإلى أين أنت ذاهب؟ 300 وازدادوا 9 ده الشعب اللي هتنجب تسعات مع العشرة يبقى ده 19 7 مليار وصلوا إلى 9 مليار 19 وقد ما بيقضوا بعض بزيد زي سبحان الله حاجة. ما هو نهر الكوثر شيء عظيم ما احترمناهوش. ملك نهر الكوثر بقانون ملك كفاية وملكة آدم وحواء، بقانون مستخلفين في الأرض، بقانون فرض كفاية يشكل ظل انفلقت منه ظلاية ظل وظلول، نهار وليل. يبقى لك 300 ازدادوا 9 الشباب الشيخوخة شر عندما ما بتكتمل واحد بقى 10 بقت واحد، احنا في 9 و9 من 10 حتى لا يختلط الزيت بالماء. وانا اعي ما اقول وانت تعي ما تسمع لانك تعرفني اكثر من نفسك. نشأة شباب شيخوخة هيقول ايه؟ نسي في الشباب في النشأة طفل بقى مع ان معاه الكتاب وهينبئ بيه. اصله مرسل، مين ارسله؟ امه اللي ارسلته ولا ابوه اللي ارسلوه؟ مرسل بقانون رسول كفايه ادى 9 مليار مرسلين يتمشوا على برسلين ولن يتدبروا الانعام حتى انها عبره، ولا الدبابير والزواحف عبره، ولا اللجي ومن يزحف في اللجي عبره. ده نسي نفسه، ما خدش نفسه. اول العبر ان هو خير هذه الملائكه. ما هي انا حزين دي شويه، انا مش لاقي شيء يعبر عن مدى المي على تعترضنا العمر ده كله دون ان نعدي رقم 1 اللي هو 9 من 10 عندما يكتمل 10 بقى واحد انتصر. اول شيء يقوله على طول يشهد بالوحدانيه لان واحد وانتصر. 10 النشأة الماء والشباب رايح فين؟ عمر وصاحبه الشيخوخه قال كانت 309 ما حصل انت اتهمتني بحاجات كتير وهذا الاتهام له ردود ولكنها بالعلم. يوجد ما هو اعظم من هذا وذاك بمثلث ما العين راه، ولكنه قائم على التسامح من قبل ومن بعد بقانون ثور يتعثر لا يعي اين المناسك لسه. والمفروض لكل مثلث ايه؟ فلازم نفوق مع الله. انفسنا لا قيمه لها، ارواحنا لا قيمه لها، لان من اول ما العشار عطلت ونحن بقانون فرض كفايه لا نضاهي ولا نساوي عند الله جناح بعوضه الا من خلاله. واحنا ندور بقى في الحواري والزقق، شارع حاره زنجه بيت، ما احنا هندور، ما احنا هنطلع، لكن احنا بقى هنطلع بالعلم القائم على علم اللي هيجيبك به من ديلك عم الله. اقول لك نسيت ديلك وشبك بقى بني ادم من غير ديل، ونسيت الديل انت كمان بتنسى ربك. المقاييس والمعايير اللي اداها لك من اول المثلث الراجل بين الزوجين الذكر والانثى وديته فين؟ وراح تدور على ايه بره؟ وهتجيب ايه من بره؟ وهتجيب بكام؟ وانت معك ولا معكش؟ فوق علشان ما نفوش يتبارك. وانا قاعد ما اقول فوق مع الله بتقوى الله.
عشان تبقى خير قرين، ملك عظيم من نفس واحدة يشكل 9 مليار نفس. وجب احترامنا لهذه الملائكة اللي تشكل ملك واحد بقانون الفطرة ينتمي لما نقوله الآن، وهو مش فاضي يسأل. أصله مش هيسأل الأسئلة اللي احنا بنسأله فيها، أصله مش فاضلها، فاضي لسوء الدنيا، سوء بقى. وفيه ذرات دل على مجرات كونية إلى سوء أعظم. وتذكر دعاء السوء، وعندما أقول لك تكتمل نواتل يا شيخ، تذكر الصحابي اللي قال لك أنا عمري ما صليت إلا بالفاتحة والإخلاص، قل هو الله أحد، حتى يعلمنا أن الفاتحة مفتاح السبعة المثاني، أنها تشكل رقم 7. السبعة أيام اللي القرآن أهو لم تعد 7 أيام تلاقي رقم 7. ما هو الأرقام اتوجدت مش يوجد هوس، لا ده ليها قانون حركي، واتوجدت بين الأحرف، وإلا بقت من أول بسم الله الرحمن الرحيم لصدق الله العظيم 2، وموصول مش مفصول. ولكن في هنا عبر من خلال الآيات المرقمة بأرقام. فهنا بالإخلاص، لأنك أخلصت لله اكتملت عشرتك اكتملت، هتبقى فلق وهينفلق لك زوجة من راجل محترم تؤدي بيك للي انت فيه. ما هو عندما فقدت مثلثك ما انتش بتشاور ربك، لان المثلث هو اللي يعلمك كيفيه التشاور مع ربك. ما انتش لاقيه، قمت مدور على الزوجه تشورها. طب ما انت معاك مثلث تعرف هي بتقول ايه. كانت على صواب يبقى كل رجل عظيم امرأة، وإن كان غير ذلك فهو هاوي وابن هاوية، وابتلاه رب العرش العظيم بهذه المرأة حتى تهوى به إلى واد سحيق. طب ما هو وادي في البوادي. كمل 10 بقى 1، حمل 10 خلاص، دور على ظله بقى، الفلق بتاعه فين؟ امتى الحمية بتاخده؟ ما خدش باله من 10. خد بالك ان حملة عرش الرحمن 8، وما تعرف ان انت رقم 1 بتشكل 8، وفي الشباب بتشكل 8، وفي الشيخوخة بتشكل 8، بتلاقي الثمانيتين الاولانيين 16 بلغت الحلم، الثلاثة في 8 ب24، العودة الى ما خلقنا منه الارض اللي هي دورتها 24. حتى نعي كيفية الوقود من خلال الناس والحجارة المؤدية لما يسمى المحرك الكوني اللي بيشكل القلب النابض، ويشكل لنا بعين العلم البصيرة العلمية، عين البصيرة. فهنا الإخلاص، وعرفنا الوحدانية. ميسرة بيديك زي ما ذكرت أول حاجة الألف اللي هو في أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذا الظل يحمل في باطنه 7 مثال، ما بينهما بقى ال7 اللي هيشكلوا القرآن الفاتحة. هذه الفاتحة بتقرأها عندما تعي معنى على اليوتيوب القديم، عندما تعي معناها ستجد ما لا عين رأت من علم، لأنك هنا خلعت نعليك وشهدت بالوحدانية، ولسه هتتكسي وهتجيب زوجة وهتبدأ بقى إيه عشان توصل للشيخوخة. بقيت شباب أهو وجبت الظل وهتبدأ بقى هنا تفتح. أمال أنت فاكر إيه؟ أمال مين اللي هيفتح لك غير نفسك من خلال هذا العلم؟ مين هادي غير نفسك؟ ولها المثلث مقياس.
فوجدت الألف يحمل 7 مثانة، ما بينهما بقى إيه؟ آية الفاتحة بقى. بلاش أقول لك ال7 أيام اللي هتقرأهم والقراءة زي ما بقول لك وضع الديمومة، تقول يعني وضع الديمومة عامل تايه وعبيط. ده أنا هعلمك الأدب يا عم حلبس. ما هو ربنا أعطاني مثلث كامل لا ينقصه شيء، وإني فاتح بأمر العزيز الرحيم بقانون فرض كفاية، والفرض من المجموعة يشكل أمة لها بداية سيعلمها بالمثلث تؤدي إلى اللانهاية. وكان أبونا إبراهيم لنا مقياس بأمة واحدة حتى نعلم أنها تشكل نواة الأمم، يعني وضع قرآن. والنار اللي اترمى فيها تشكل الدنيا. وضع لنا فيها ما يسمى البرد والسلام، الرحمن بنا هنا ورحيم بنا هناك. طبعا ما فهمتش رحيم في البداية انك انت هات من جديد، النهارده يمسح امبارح، ولكن اعرف انت رايح فين بقى من جديد، دي ما تاخدش بالك منها. ورحيم الى ان تتوب مرة واثنين وعشرة، دي ما خدتش بالك منها. لا، هو رحمن هنا ورحيم ديموم بقى هناك. وهنا ديمومة قائمة على الترتب تأتينا فرادى وفود، وهناك ديمومة الدوام خلاص لا تعب ولا نصب. وابن الأربعين الطول واحد، الجمال بحسب العمل والدرجة حسب العمل. امال انا بوريك العمل ليه؟ واوريك البخور ليه؟ وجلا جلا هلا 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 بدل جلا جلا، عشان يبقى في اهلين. والله يبقى في هلا واحده، اهلين، يبقى اجتمع المثلث واشتغل. ونحن نعمل، ولكن اما يجي اذا ادركتنا المنيه ويجي لك ما يسمى بمرسلين يحملوا لك مثلث، تقف له احترام وتصلي ركعتين شكر لله، لانه سيهديك الى الصراط المستقيم. يا بتاع الماسونيه وبحط حرف على حرف، ما انا بقول لك الشماعه علق عليها بلاوي واقع فيها حيتان، ولكنها لوقح رياح في المثلث. ديناصورات فنت حتى نعي أن ما هو أعظم فنى بأمر الله، ويوجد أمره أن يفني الجميع، ولكن حرم الله الدم ومال الغير. ومال الغير بتبدأ بماله اللي مال عليه من مال وعرض. تقوى الله في الصداقة اللي ما عدناش لاقيينها، تقوى الله في الأمومة اللي ما عدناش لاقيينها، تقوى الله في الأخوة اللي ما عدناش لاقيينها، تقوى الله في العلم المترتق والمتحجر أمام 9.9 ومش عارفين نعدي رقم 1 مش 10، لأن عندما ينتصب رقم 10 يشكل 1 ورقم 11 يشكل فلق. ليه؟ لأن الواحد يشكل ظل كامل وله مقاييس ولنا مقاييس لأنها مقياس. فقدنا كل ده لأننا أصرينا على نواة الجهل، الجهامة والفخامة والهجايص. لكن ده أنا بقى هجيلك لابس شوال، هجيلك لابس طاقية الإخفاء، هجيلك لابس حمار، هجيلك لابس نسر، هجيلك لابس ديناصور. كل ما خلقه الله هجيك لابسه بأمر العزيز الرحيم، وأقتص من عينك عن مهلك. ضعف الطلب والمطلوب، ما هي خيلة كذابة كما هو قائمين. لأننا نسبنا منظومة علمية لنفسنا. فين العلم؟ فين عشرتك؟ فين مثلثك؟ فين العشرة اللي بتاع عنها شيء وتسمى تكامل منظومة، نواة المنظومة الرقمية، وتوريك مثلث العبادة؟ فين المثلث المئوي وتشكل النشأة؟ فين المثلث المئوي اللي يشكل الشباب والتعامل؟ فين الألفية بقى اللي هتألف بيننا؟ هو اللي احنا شايفينه دي والله ما نرى إلا ضلال مبين. يرى أهل السماوات وبيضحكوا علينا الآن، ويراه أهل الأراضين القائمين على الموقع الآن،
ويراه من يأتي من بعدنا من خلال التاريخ، يطلعوا الاسم زي الشعرة بالعجين. تاريخ ومطلع اسمك مين، بالذات إن كنت بارز يا أبو المبارز، وإن كنت مستخبي فهو معاك ويراك، وهو قادر على أن يسكن لواقح الرياح اللي بتجوب على قفاك. ولكن وضع لنا قسطاس يسمى بالعلم، قسطاس العلم. خلنا السبعة المثانة، شفنا بقى المعارج والمدارك. المعارج الذرات الذرية اللي بتشكل تسبيح سبحا طويلا له بداية مؤدية إلى اللا نهاية بقانون الدفع الذاتي، القائم على المكانة الكونية، شط أرض، ضغط القمر، حريق الشمس، فرقاع نجوم، نجم، جمع، دفع الرباعي الكوني يشكل قلب النبض، المكانة الكونية، المحرك بمقياس ذرة، إلى أن ترى المحرك الأكبر فالأكبر فالأكبر. منظومة كونية بتعزف ديمومة. عايز تخلصها ليه؟ عايز تجيب الشمس من المغرب بسرعة ليه؟ ما احنا كلنا في مشرق اهو، قائم على زوجين مشرق ومغرب. عندما تصل لشيخوخة خلاص وصلت المغرب. عندما تصل المغرب بقانون فرض كفاية، مشرقك بقى لا غروب له لا مغرب له. واذكر في الكتاب والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس، واذكر في الكتاب والفجر وليال عشر، عشان يعرفك بقى العشرة اللي اتفلق منها اللي هو نواتها الفجر، وجرت النواه العشر، والشفع والوتر اللي يشكل لك المثلث، يبقى ده 14. حط الواحد اللي انت ناسيه بقى 9 مليار ومش عارف يحط نفسه في اي حسبه، هيكتمل وهيبقى تمام. اصله دخل المنظومه بالمثلث، دخل الكوثر بالمثلث. يجي يقول افتح السمسم يرصدها على الذره وتخش تلاقي مرجان وياقوت، تيجي تقول السمسم ايه بقى؟ انت هتفتكر سمسم بعد ما لقيت ماس وياقوت؟ ده انت هتقول افتح مرجان، افتح ماس، افتح لؤلؤ. سمسم ايه اللي هتفتكره في الوقت ده؟ عشان كده تميز بالذكاء اللي وضع هذه القصة علشان نعي الذرة السمسم والمجرة اللؤلؤ اللي هينسيه. نفس الشيء المثلث، عندما تدخله بالمثلث، عندما تدخل الكوثر تنسى عن ايه مثلث بقى زي ما حصل الآن. مع العلم أن لا يوجد هذا العلم، ولكنه له مواقيت من الله سبحانه وتعالى حتى يظهر، حتى نعي معنى ألف الصراط المستقيم، عروج ودرك، قلنا الصفا والمروه، الزوجين، الكتله والنفس، كتله وزنها ونفسها الهواء. يبقى طاقه ثابته الكتله زائد ثبات الطاقه من خلال الرياح يساوي حركه دائمه ملكه، تسمى آلة ال 19. ما انا مش هديها لك الا لما تمسك القانون مظبوط عشان تعرف انت بتعمل ايه، لأنها متطورة بدرجة ما تتوقعهاش. آلة ال 19 دور على خيب تقعد فيها لمدة 5 سنين، تقفل على نفسك دائرة مغلقة إلى أن تصل 6 تخترق هذه الذرة الدائرة المغلقة. هنا يكون الحديث. اقفل على نفسك كده 5 سنين واطلع قول للعالم ألف صراط مستقيم، لن هلب مثلث كوني عظيم، لن تشكل صنارة تصطاد من اللوجين، وهذا اللوجين يشكل طوب عظيم بشكل ظل زي ثلاث شعب اللي بيجي دوره يتصاد من اللجالين. من الدائرة المغلقة أين المفر؟ أي إن لم ترضى فاذهب من تحت هذا الموت، وإن لم يكن لك مقياس فزادت الطينة بني. هذا هو السبب المؤدي لما يسمى هج يا جدع، هج، مش حجة يا جدع هج، لا هجة يا جدع هج. ايه ده؟ راح اضرب ده بظبط العلاقه بينه وبين مراتي، اروح اختص منه الابليس اللي وقعني في المشاكل دي. يا راجل يا طيب يا عمي، لا فوق لنفسك بتقوى الله. كلك قسطاس عشان ما عادش ينضحك عليك تاني، عشان ما تبقاش اضحكه لما يسمى اهل العلم ويحرفوه ويدوك على قفاك ويتجروا لك بيه وادفع
بقى قانون عندنا ايه بقى؟ بيجني تجدني. احنا اهل الكرم، اهل مصر اللي كانت تشد الناس تاكلها غصب وتدي للدول حصص الاكل. وصل بنا الحال للدركه دي. شيء مؤلم، شيء محزن. ليه؟ ليه؟ لأننا تكبرنا وتجبرنا على الله. سبعة المثانة بينهما السبعة. هنا السبعة المثانة عروج دك من الذرة. نزلنا بقى نسبح ونشكر. ايه العظمة دي؟ من رفع هذه السماوات ونحدث بقى عن أخبارها. بنعرف إن الأم الأرض أثقالها حواليها، ونحدث بقى عن أخبارها. ده نجم، ده نتيجته كذا، دي كذا، دي كذا، دي كذا، دي كذا. لأننا بنطلع ما احناش فاهمين أي حاجة إلا أن نحسب حتى يكون لنا قسطاس. بتطلع شات أهو ما أنتش فاهم إيه. لكن لما يكون معاك مقياس بتعقد مع الله النية من المبيت، من إن أنت نايم كده عارف هتقوم تعمل إيه. يبقى هنا نحذر الآية علشان ما نوقعش فيها. ما بتخرج شات وأنت مش عارف إيه اللي هيحصل، بتقوم انت تعرف ان لما يكون ليك مثلث بتكون عاقد النيه والميثاق مع الله، وبناء عليه اذا حصل لك احياء فبتحيا على ما نويت عليه، لانك بتبعث على ما انت فيه الان. لان مشرقك خلاص انت وصلت درجه الغروب الهرة، خلاص ده المغرب. ده معنى الغروب وكيفيه ظهور الشمس او طلوعها من مغربها. بقانون فرض كفايه وصل ل 9 مليار. مش هنستنى بقى الارض تدور كده تدور كده وقوم شمسها تطلع كده وبقى ليل تطلع كده، لا، وضعها ديمومه وتاتون فرادى ووفود. والمشرق هنا لبس في المفاهيم العلميه القائمه على التوضيح من خلال المثلث. بيقول لك ان المشرق عندما الانسان ياتي من رحم الام، هذا اول مشرق. ما هو مشرقين ومغربين، بيدوك مقاييس ذريه داله على مقاييس كونيه. احسب بس كده، ادي اول مشرق. لو ما بيحبكش ما كانش خلقك، كان خلاك فيما يسمى بالعدم اللي هي نواه الذره الصفر. تحلب تسكن ما يسمى ادراج الرياح، ما جالوش الامر لسه في التكوين. يبقى فلان ابن فلان ابن فلان. يوم الدين بقى ما هو هتنزل على مله ابراهيم ولا اسماعيل ولا